عندك القدرة على الاختيار، على الرفض أو القبول. عندك احترام لذاتك وتفرضي احترامك على الآخرين. تكوني حازمة، كي نقول لا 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 لا، كي نقول ايه ايه. نكون نمشي برايي بعقليتي، ماشي الريح اللي جاي يديني. ما نسمعش فلانه جات قرقرت لي شوية قالت لي هكاكا، هي وقيله عندها الحق، والاخرى هي وقيله عندها الحق، وتجي وحده تقول لي واه ما جاتك شابعه ونحيا وواسيه وبدلي او روح نبدل هي وقيله عندها بالحق. نكون على بالي واش نحب ونتحمل مسؤولية قراراتي واختياراتي. هنا عندك شخصية قوية. كي تفرضي احترامك على الاخرين، ماشي اللي جا يهدر برك، ماشي اللي جا يزلق برك قدامي في الهضرة، jamais de la vie. يحترم نفسه قبل ما يهدر معايا.